متابعين مطبخ سناء، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم مسمن في الخلاط الكهربائي بلا ما ندلكو العجينه. هذا الخلاط اللي كيعطينا عجينه اللي كتكون رطبه ومدلوكه بلا دليك، يعني واحد الطريقه اللي كتكون سريعه. بالنسبه للمكونات اللي غادي نستعمل، عندي هنايا زلافه ديال الدقيق ديال الفينو اللي هو الدقيق الاصفر القمح الصلب. هذه الزلافه الاولى لانني من بعد غادي نزيد، زائد جوج زليف ديال الدقيق الابيض، ثم الماء عادي بارد، الماء اللي غادي نخلط به هاد المكونات كامله، زائد نص كيس ديال خميره الحلويات اللي ممكن نعوضوها بالخميره الفوريه، ورشه الملح. بالنسبه للمقادير، هاد المقادير كتبقى تقريبيه على حساب شحال بغينا نوجدو ديال المسمن، وكميه الماء هي اللي كتحكم لينا في هاد العجينه كامله. دابا غادي نمشيو نشوفوا الطريقه ديال التحضير. كناخذوا الكاس ديال الخلاط، غادي نزيدوا فيه الملح، نص كيس ديال الخميره ديال الحلويات، زائد نصف لتر ديال الماء. بالنسبه لهاد الكيسان اللي عندي هادو كيوزنوا رابعه، وكتبقى على ان السيده تعبر باي كاس بغات ودير الكميه ديال الماء اللي هي بغات، لان كيف ما قلت لكم بان كميه الماء هي اللي غتحكم لينا في العجينه كامله. دابا غادي نزيد ديك الزلافه ديال الدقيق ديال القمح، وغادي نخلط كلشي لمده ديال 5 دقائق. خلطنا الخليط لمده ديال 5 دقائق، كنحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون مرغوي. غادي نفرغوه في واحد الاناء، وغادي نزيدوا ليه دوك جوج زلايف ديال الدقيق. ولا بانت لينا العجينه على انها باقي ما تجمعاتش، غادي نزيدوا ليها الدقيق اللي غيكون مخلط بين دقيق القمح والدقيق الابيض، فكتبقى الكميه ديال الدقيق على حساب الكميه ديال الماء اللي حنايا درنا. كنزيدوا الدقيق حتى كتجمع لينا العجينه. ممكن على اننا نخدموا غير بالضراب اليدوي ديال الكيك بلا ما نستعملوا يدينا. بالنسبه للعجينه، ها هي كيف ما قلت لكم، عجينه اللي كتكون رطبه ومدلوكه. حنايا كنكتفيو غير كنزيدوا ليها ديك الكميه ديال الدقيق اللي هي خاصها. غادي نحيدها من هنا، غادي ندهن هنايا بشويه ديال الزيت، هانتوما كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نكورها الكرات على هذا الشكل هذا. غادي نجيب بعدا البلاطو وغادي نكورها الكرات. ناخذ كويرات العجينه كندهنوهم بالزيت، ومنين غادي نساليهم غادي نبدا نسرحهم ونورق فيهم. ما غاديش نخليو هاد العجينه ترتاح، لان هاد العجينه هذه ديال الخلاط كتكون عجينه رطبه، يعني كتخدم بسهوله، ما تحتاجش انها تاخذ لينا واحد الوقت اخر باش نخليوها ترتاح.
بالنسبه للتوراق ديال هذا المسمن، انا راه ذوبت هنايا الزبده، درت الزبده وزدت ليها شويه ديال الزيت، وهنايا غادي نفرق بهذا الدقيق ديال الفينو. بالنسبه لهذا المسمن هذا راه ما كنخليوش يرتاح، لان العجينه ديالته هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا راه عجينه اللي كتكون رطبه، هي رطبه من الاول ديالها، عجينه اللي هي رطبه، فما غاديش نخليه يرتاح. دابا غادي نبدا نربع فيه بالشكل اللي حنايا عارفين، الطريقه اللي عاديه. فهانتوما كيف ما شفتوا معايا هذه راه ما ارتاحتش، فكيف ما كورته بديت دابا كنصوب فيه. عجينته كتكون رطبه بزاف، فهذه طريقه اللي هي طريقه بسيطه نزيدوها للطرق الاخرى اللي هي عندنا. فاي حاجه عرفناها وتعلمناها فراه كتكون مزيانه لينا، والسيده راه كتخدم باي طريقه بغات، الطريقه اللي كتكون مرتاحه فيها هي اللي كتخدم بها. انايا هنايا قلت لكم الفين، وانا راه مستعمله السميده الرقيقه، السميده الرقيقه ما دايراش الفينو. وكنجمعو كنطويوها على هذا الشكل، وغادي نزيد لها مازال السميد. وغادي نجمع هاد الجهات هادو هكا. غادي نحطها هنا. من بعد ما ساليته كنرش ليه الوجه ديالو مزيان بهذيك السميده اللي بقات ليا. دابا غادي نبدا نسرحهم، ما غاديش نخليهم يرتاحوا، كيف ما قلت لكم هاد العجينه راها رطبه وما خصهاش ترتاح. غادي نبدا نسرحهم. المقله درتها كتسخن باش غادي نبدا نطيب في هاد المسمن هذا.
منين كتسخن لينا المقله كنبداو باول مسمنه حنايا ربعناها، ودائما ديك الرشه الخفيفه اللي كتكون ديال الزيت كنديروها في الاول ديال المقله. دابا غادي نطيب هذا المسمن وغادي نتلاقى بكم في الشكل النهائي ديالو. مشاهدينا الكرام، كنتمنى المسمن ديال اليوم انه ينال اعجابكم. احسن حاجه في هذه الطريقه ان العجينه كتكون رطبه بحال الحرير، كتحطي عليها يدك كتمشي بسهوله. هادشي اللي كيخلي هذا المسمن ما كياخذش لينا الوقت بزاف في التوجاد ديالو. ومنين كيطيب راه كنحصلوا على واحد المسمن اللي كيكون رطب ومورق من الداخل. الفيديو ديال اليوم سالا، كنقول لكم بسلامه عليكم، ولكن ما تنساوش انكم تدعموا هذا الفيديو بالاعجاب وتخليوا الاقتراحات ديالكم.